يا عبرة كل مؤمن ومؤمنة ويا باب نجاة الأمة، ما خاب والله من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما. عين جودي لمسلم بن عقيل سفير الحسين صبط الرسول، لغريب بين الأعادي، وحيد وقتيل لنصر خيري، قتيلي وابك من بكاه أحمد شجوا قبل ميلاده بعهد طويل، وبكاه الحسين والآل لما أتاهم نعيه بدمع هطول، ماذا حصل لهذا الضرغام العظيم؟ تركوه لدى الهياج وحيدا لعدو مطالب ثم ساقوه بينهم يتهادى يا للدعي الرذيل ابن الرذيل، ضاميا طاويا عليلا جريحا يا طالبا منهم رواء عادة يستجير يكون ينجار عن جدل حليف الشراف، ينجار يا صدق مسلم بحبيل، ينجار وتتنامس بشتل علو جمية، وتتنامس بشتل علو جمية، يقلها وعينه مستديرة، يقلها يا طاعة وعينه مستديرة. أنا لا أهل عندي ولا عشيرة، غريب
وعمامي بغير ديره، اي والله غريب وعمامي بغير ديره، اي والله اجرك على يا النبي وعلى الزكيه، اي والله اجرك على النبي وعلى يا الزكيه، لكنما المرجع لله، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. قال الإمام الحسين عليه السلام فيما كتبه إلى أهل الكوفة ردا على 12,000 كتاب من رؤوس قومهم: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إني باعث إليكم أخي وابن عمي وابن عمي وثقتي من أهلي، وفي رواية والمفضل من أهلي مسلم بن عقيل، فإن اجتمع أمركم على ما جاءت إلي كتبكم فإني بالأثر والسلام. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا مضمون الرسالة العظيمة التي بيّنت للناس، أهل البيت يعلمون مقدار مسلم بن عقيل، لرواية عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه يوما كان علي عليه السلام جالسا وإذا بعقيل دخل ورحب فيه كما يرحب في كل مرة، فقال له أمير المؤمنين سلام الله عليه: يا رسول الله، إنك لتحب عقيلا. قال: نعم أحبه حبين، حبا له وحبا لأبي طالب، يعني لأبيكما. ثم قال: وإن ولده لمقتول في نصرة ولدك الحسين، فتبكي عليه الملائكة وتبكي عليه عيون المؤمنين، ألا ومن بكى عليه غفر الله له. ثم بكى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لمسلم. ما هذه المكانة واللياقة العظيمة؟ هذا الأمر عظيم بعظمة الكون، أمر الحسين اهتز له العرش، أمر كوني، فيقول: ثقتي والمفضل عندي مسلم بن عقيل. يعني قامت هذه الثورة على اثنين عظيمين، على أبي الفضل العباس عليه السلام حامل اللواء، يعني من حيث الواقع العملي، يعني المؤتمرين بأمر القيادة من هما؟ هذان العلمان العظيمان. والثاني مسلم بن عقيل. قبله كان قيس بن المصهر الصيداوي وآخر، لكن بدأت نهضة الحسين حسب السيرة من بعث مسلم بن عقيل، وأما بدأت مصيبة كربلاء من أمر الحسين، يعني من مسير الحسين من الأمس. لكن النهضة قامت، ويعلم ما سيحدث لمسلم ويعلم بأمرهم ويعرف شاء الله أن يراني، لكنه سيبعث شخصا بمستوى الهدف. يعني شنو مستوى الهدف؟ لذلك عنواننا اليوم الذي أريد أن أجزئه ولا أجعله كلمة، فقط يمر بنا هذا العنوان، هي الذات الرسالية. الشخص الرسالي الذي عنده رسالة مع أهل البيت سلام الله عليهم في الواقع ليس له ذات هو لذاته، غالبا متنازل عن ذاته، فيكون عنده الأمر التشريعي الصادر من المعصوم فوق كل شيء. فلذلك تراه إذا في هذا اليوم المعصوم غائب، تراه يقدس النص الموثق وما يقدر يتجاوزه. إذا في إطلاق، يعني الإطلاق يقول إطعام، يجي واحد يقول بدل هذا الإطعام سوي ما أدري كذا، أقول له أنا النص أهل البيت يقدر يقول،
فلوس الإطعام حطها في كذا، لكن يقدس النص، يعرف أن أهل البيت لهم مبتغى آخر، وإذا حصل شيء من وراء الإطعام سلبي مثلا، هذا ما يعني تلغى القضية، وإنما تعال رشد أنت بس، وأما الكثرة وكثرة الإطعام والعطاء هذا كله موجود. وقس على ذلك، يعني عند النص هو الدين، مو أتفلسف على أهل البيت أنا أو أخترع منهج. أهل البيت سلام الله عليهم يقولون مثلا: من ترك التقية قبل قيام قائمنا فليس منا. هذا الإمام الصادق عليه السلام. يجي شخص يقول: لا احنا في زمن خلاص قول كل شيء. ليش؟ انت عندك منهج واهل البيت منهج، والله نتبع منه احنا. كون انك تملكت قناة او تملكت كذا او تملكت، خلاص عندنا منهج اهل البيت ساروا عليه الى الظهور. فاذا يقدس منهج اهل البيت، شريعة اهل البيت، ان صح التعبير. هؤلاء العلماء انما صاروا في هذا الركب ليكون هناك مراجع ليقودوا الناس إلى النص. بعدين الأمور التي لا يحكم فيها النص فيها مجال اجتهاد، وليس أنا الذي أجتهد أيضا. أما في القضايا العقائدية لا، الأمر مطلق لك، روح اهتدي، صير أعمق من أي أحد، ما في تقليد، فيه استفادة. أما في بعض الأمور فيها نص لأنها شريعة. فالذات الرسالية سلمكم الله هي عبارة عن شخص يعيش ليلغي، لا يلغي ذاته كذات يعني حية فيقتلها، لا، وإنما يعرف أنها ستكون يوم من الأيام عائقا له أمام بعض الطلبات، يحتاج تضحية. زين، فيا ترى ماذا يحتاج؟ يحتاج الشجاعة، فهي أم الصفات، أمهات الصفات الشجاعة. الذي ليس عنده شجاعة ممكن يصير عنده مراوغة، يصير عنده نفاق، يصير عنده، لاحظ، وهن. شجاعة يعني شجاع. اثنين، تقوى قبل كل شيء، أمهات الصفات. الكرم من أمهات الصفات. بعد العلم يعطي الصفات. كان مسلم بن عقيل عالما فقيها فاهما لمستوى المبدأ الذي عليه أهل البيت سلام الله. مستوى المبدأ يعني البعض لأنه لا يتحدث من هذا المبدأ فأشكل على أمير المؤمنين سلام الله عليه. ليش؟ يعني هم يأخذون الماء فتأخذه بالجهد الجهيد ثم تبيحه لهم في صفين، عاملهم بالمثل. لاحظ، واحد من خلكان اسمه يقول كان يسأل بينه وبين نفسه: لماذا يفعل أمير المؤمنين سلام الله عليه هذا الأمر؟ طيب هذا يضعفه. فكان عنده هذا السؤال حتى رأى، يعني من زمان يسأل، حتى طالت عليه المسألة ولم يأته الجواب من أمير المؤمنين أي في النوم، حتى رأى يوما أمير المؤمنين سلام الله عليه، يعني يبدو هو مو موالي، فقال الإمام سلام الله عليه: أين جوابي؟ قال: جوابك عند الشاعر الفلاني من خلكان، أو يسمى حيص بيص اسمه. فذهب وطرق الباب في الفجر فقال له: كانت عندي مسألة قديمة أسألها، للتو جاءني الجواب أن الجواب عندك أنت في أبيات شعر. فبكى هذا الرجل، قال: والله لا يعلم أحد بالذي كتبته، أنا أيضا عندي هذه المسألة فتبادر إلي الجواب فكتبته، فصار نفع هذا سائل قبله. كان الشعر المشهور الذي تسمعونه دائما: ملكنا فكان العفو منا سجية، ولما ملكتم سال بالدم أبطحوا، وكم حللتم قتل الأسارى، وطالما كنا على الأسارى نعف ونصفح، وحسبك هذا، حسبك يعني يكفيك، يعني كافي حجة ودليل، وحسبك هذا التفاوت بيننا، وكل إناء بالذي فيه ينضح. نفس الموضوع في قضية مسلم، لماذا لم يقتل ابن زياد في بيت هانئ بن عروة ومعه شريك؟ شوف علوم أهل البيت. أولا غير مأمور بالقتال وإنما بتجهيز النصرة. اثنين، الإيمان قيد الفتك، الفتك ليس قتال. أهل البيت قتالهم يعني هناك من يؤذن بالقتال، يعني يقول الآن قتال، أي مبارزة وجها لوجه من الظهر والغيلة، عندهم شيء كبير عند أهل البيت سلام الله عليه. ثلاثة،
لا تزال الأحكام أحكام سلم وأحكام حرب. والحسين سلام الله عليه أيضا فوق هذا 4 لا يريد أن يبدأ هو بالقتال، حتى قال في كربلاء: إني أكره أن أبدأهم بقتال، هذه رسل القوم إليكم فقوموا، لما جاءت السهام. 5 ضيافة، ضيف تقتله، ما هذه؟ فكيف إذن بعد ذلك يقول لهم الإمام الحسين سلام الله عليه: فارجعوا إلى أحسابكم وأنسابكم إن كنتم عربا كما تزعمون، يعني الشيم المعروفة في الكرم عند العرب والمسلمين الأوائل، إذا كنتم حاملين هذه أشياء ممجدة عند أهل البيت وكريمة وكرمة حتى في الجاهلية، من يعمل بها في الإسلام ذكر بخير كحاتم الطائي. ولو كان أبوك، قال لها رسول الله لابنته: لو كان أبوك حيا لترحمنا عليه. الكرم شيء عظيم يقدسه الأنبياء. ضيفك تقتل. 6 تعلقت في الرواية زوجة هانئ بأذيال مسلم أن لا يقتله فيفتضح الأمر فنقتل جميعا. فالأمر هذا البيت ليس فقط لهانئ، فيه أيضا عيال ليسوا كلهم موافقين. ومن هنا تعرف أن أهل البيت سلام الله عليهم مثلا في مسألة إنما نطعمكم لوجه الله، ما قال أمير المؤمنين إنما أطعمكم أنا، وإنما بصيغة الجمع، يعني أهل البيت كلهم موافقين أنه يأتيهم أسير يعطوه، يأتيهم يتيم يعطوه، يعني ويصومون، ثم يأتيهم مثلا فقير مسكين 3 أيام، إذن بموافقة الجميع، لأنه لو لم يوافق الجميع شلون يعطي الفقير ويجوع عياله؟ ولكن كلهم معصومين في نفس التصرف في نفس المستوى. فالمدح الإلهي في سورة الدهر الإنسان هو مدح للمستوى العصمة، كلهم موافقين: إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. يقول في التفسير هذا الكلام إنشاء إلهي، يعني أهل البيت هم من الكرم قد ما قالوا، ما يقولوا مثلا خذ ترى احنا ما نريد إلا الله، هم ما يقولوا كذي عشان لا يمدحوا نفسهم، لا يريدون شيء. إذن القضية هو الفهم في أي مستوى يعبر عن الرسالة. الرسالة يعبر مو عن ذاته وإنما عن رسالة. فإذا كانت الرسالة هي رسالة رسول الله فإنه ما يعبر عنها إلا أمير المؤمنين سلام الله عليه. وإذا كانت الرسالة رسالة الحسين سلام الله عليه، فكيف أرسل مسلم؟ إذن مسلم ليس واحد عادي، مو واحد عادي في المقاييس العقائدية، لأن كما يقول الحكمة تقول: مثل أرسل حكيما ولا توصه، لأنه لن يتلقى كل المعلومات التي يعملها، وإنما سيجتهد فقط، هو عنده كذا، اذهب وانظر وقل لي، فماذا يصنع؟ فإذا لا يجتهد، إذن أن لا يخرب نهضة الحسين سلام الله عليه، ولا يعني لا سمح الله، إذن عنده عصمة، العصمة الفعلية اللي يسموه يعني مقام علمي. العصمة يعني شنو؟ العصمة يعني حالة من الرجوع الفقهي يحتكم إليه، فيكون يختار أفضل شيء احتياطي، أو أفضل شيء يدري أنه هكذا هو ليس غيره، إذا كان عالما. هذه نقطة، أي العلو المبدئي الذي يعبر عن الرسالة وليس يعبر عن الذات. بلا شك الأمر الثاني عنده الشجاعة، فكان أسدا من آساد الله، وشجاعته تحكي يعني تروي للناس، هذه الشجاعة تروي ما معنى عمه أمير المؤمنين سلام الله عليه، وما معنى فتية بني هاشم في القتال. هذا الأمر وجدوه. فمسلم سلام الله عليه ابتلي كالحسين عليه السلام، 2 من أبنائه قتلا، وابن آخر فر، لم يلجأ بأمان إلا وقت المختار، واسمه إبراهيم، أو اسمه أحمد، إبراهيم ومحمد، نعم أحمد. وبنته حميدة، وزوجه طبعا رقية بنت أمير المؤمنين سلام الله عليه. فالحسين خال عياله وابن عمه وسيده ومولاه، فإذا هو من أهل البيت، وأيضا تفاررن عياله في كربلاء. هذا الأمر يجب أن نعرف مقام مسلم سلام الله عليه، مقام حاجات وسفير للحسين
في حياته ومماته. لا يزال حاجات المؤمنين تتفرج هناك. قص لي بعض أهل النجف بعض العطايا والكرامات التي صعب أن تحكى، أن بعضهم يطلب أن يأتي مسلم ويحل مشكلة في البيت، يعني يحضر صوته. مسلم بن عقيل عظيم من عظماء أهل البيت سلام الله عليه، لأن هذه الكلمة كلمة معصوم. يقول وثقتي ثقة الحسين، ما يقولها هكذا يعني يوقع ثقته في من لا سمح الله ممكن في تصرف واحد ما راح يتصرف صحيح، لا، هذا مقام عظيم. ويذكرني هذا المقام أقل في الكلمات من مقام عظيم ثاني قاله الإمام الهادي سلام الله عليه لصاحبه وهو السيد عبد العظيم الحسني، قال له أنت ولينا حقا، يعني باب ثقة يعني. فصار مقام شنو؟ زائره يعطى ثواب زيارة الحسين عليه السلام. هذه الكلمة أعظم. أخي وابن عمي وثقتي من أهل بيتي والمفضل عندي، شيء عجيب. وفعلا هذا اليوم يوم مسلم بن عقيل الذي جهله الناس، فبالواقعة أظهره الله. اسم مسلم جاء إلى مسلمين غدروا به، ولا يزال اليوم المسلم الحقيقي المتمسك بأمير المؤمنين، المسلم الحقيقي المتمسك بالحسين عليه السلام، يرى من المسلمين وجوها كالحة من اسمهم مسلمين. الإسلام الحقيقي هو أن تعرف مقام الحسين سلام الله عليه، مو أن تعاند الحسين. شهر حزن أنت تعاند تقوم تسوي، فرح تقول أشياء تعاند على ماذا؟ عندك أنت إذا تؤمن، بس تعاند تقدم فرحك أمام الناس، ماذا تريد؟ على أي حال يعني المختلين كثير، كل يوم يطلع لنا مختل. شو نسوي احنا في الاختلال يعني حقيقة؟ وأعظم شيء أن يعيش المؤمن كيف المعصوم عاش مع هالمختلين. بعد احنا اليوم نقرأ هذه المصائب. من خروج الحسين سلام الله عليه كان يعرف أن نهضة مسلم أهم نهضة، أن يذهب ويدري ما سيحدث، لذلك كان يرقب الأحداث. فلما خرج من مكة الحسين سلام الله عليه وسار الطرماح بصوته يحدو بالنياق: يا ناقتي لا تذعري من زجري وشمري قبل طلوع الفجر بخير ركبان وخير سفر آل الحسين الطهر أيد حسينا سيدي بالنصر. مر على مناطق كثيرة. المنطقة التي لنا فيها وقف هذه الليلة هي منطقة زرود، وهذه جاءت بعد منطقة اسمها زبالة. هذه زرود فيها واقع، في كل مكان ينزله الحسين منزل راحة. لكن سأقرأ وصوله إلى كربلاء لنتم أيضا مجالسنا وذكر هذا الشيء المهم حتى تعرف أن مسير الحسين رايح لأين؟ رايح إلى أن تأتي علامة من الله. وقف المهر، أخذ مهرا آخر، وقف ثالث إلى رابع، فقال: ما اسم هذه الأرض؟ طيب الصوت، ما اسم هذه الأرض؟ قالوا: هذه اسمها نينوى. هل لها اسم غير هذا؟ قالوا: تسمى الغاضريات. هل لها اسم غير هذا؟ قالوا: تسمى الطفوف. هل لها اسم غير هذا؟ قالوا: تسمى كربلاء. قال: انزلوا كرب وبلاء. فامتطى صهوة ثان فأبى أن يرحلا. قال: أخبي يا قوم أنبئوني
ما اسم هذه الفلا؟ قالوا كربلاء. قال كرب وبلاء. خيموا إن بهذه الأرض ملقى العسكرين. ها هنا تنتزع الأرواح من أجسادها، بضبات تعتاض بالأجساد عن أغمادها، وتهاوى أنجم الإشراق عن أبراجها، غائبات في ثرى البوغاء محجوبات بين. هذه مسيرة الحسين، يسير والمنايا تسير وراءهم. ما عندنا غير مصيبة في ليالي، ما عندنا غير مصيبة. ما عندنا. الحديث هو البكاء والدموع، اللغة هي لغة الدموع. لما وصل الحسين عليه السلام إلى منطقة زرود، وضع الخيام، كل خيمة تعرف خيام أهل البيت موزعة، خيمة رملة وابنها القاسم، علي الأكبر، الصبايا، الصبيان، كل هكذا كان مخيم. يقول هنالك الحسين عليه السلام طرفه جهة الكوفة، وإذا به يقول وعليك السلام. تدري منه اللي سلم من هناك؟ تعرف أنت. وإذا بالفرزدق وصاحب له قادمان من بعيد. قال لهما الحسين عليه السلام من أين قدمتما؟ قال من الكوفة. قال كيف خلفتما الكوفة؟ قال ما تركناها إلا ورأينا مسلم بن عقيل وهاني بن عروة يجران بالحبال في الأسواق، ألا من مناد وسيدا ومصيبتا. جلس الحسين يبكي على ثقته ورسوله وابن عمه، شاركه الأصحاب وأهل البيت، ثم قام بأبي وأمي، جاء إلى المخيم، نادى يا زينب أين خيمة البنات؟ ذهبت به إلى هناك. ماذا تريد يا أخي؟ قال ائتيني بحميدة حميدة حميدة. وتعرف البنت إذا غاب عنها ودها تقول وين أبويا وين أبويا وين أبويا وين أبويا وين أبويا وين أبويا حسين. ذهبت قالت يا حميدة يريدك سيدك خالك هذا ابن عم أبيك. ها تقول الرواية فتطاولن أعناق البنات، كل منهن تغبط حميدة، يا حظها حميدة الإمام يناديها، كل منهن تمنت أن تكون مكان حميدة وهن لا يعلمن. فجاءت حميدة إلى الإمام، استقبلا بالأحضان، وضع في حجر خالها وسيدها آجركم الله، صار يمسح بيمينه على رأسها. تعرف هذه تربية أهل البيت، 8 سنوات، يعني تعرف الأحكام، تعرف المستحبات، تعرف بعض الآداب. قالت يا سيدي هل جاءك خبر عن أبي مسلم؟ يا سيدي أراك تمسح بيدك على رأسي، أراك تفعل بي ما يفعل باليتامى. وكالحسين قال بني أنا الآن أبوك وبناتي أخواتك،
تسمع لسان حال حميدة شنو قالت؟ كلام يقطع الفؤاد. الله لا يقلل الرحمة بينك وبين بناتك ولا بين بناتك وبينك إن شاء الله أبدا والله. قالت نعم الأب أنت يا سيدي، ولكن ما أحلى الأب بين بناته. تقول الرواية ما ترك الحسين حتى سكن فؤادا، مسح على صدرها على رأسها. تقول الرواية نعم فتح لها أراها مقام أبيها في الجنة، يعني دخلها نور حسيني وطمأنينة حسينية وسكينة إمامية، علم من الله أعطاها، ما رجعت إلا مستكينة راضية. الحسين عليه السلام ما تركها إلا بهكذا. تقول الرواية دخلت إلى الخيمة، هم الحسين بالمشي من الخيمة، كان خارج الخيمة، وإذا بي يرى بكاء قد اعتلى من الخيمة. قال أخي يا زينب أحميدة هذه؟ رجعت تبكي. قالت لا يا أخي هذه ابنتك العزيزة سكينة. شلون علاقة الحسين؟ يقول واني لأحب دارا تسكنها سكينة والرباب، يعني هؤلاء النساء طاهرات لهن مقام عظيم. نعم فدخل الحسين هذه المرة بنفسه إلى خيمة البنات، نظر وإذا سكينة واضع رأسها بين ركبتيها، نعم تنظر لحظة إلى حميدة ثم ترسل الدموع إلى الأرض، تضع رأسها بين ركبتيها تنادي ومصيبتها. دخل الحسين عليه السلام بني سكينة ما دهاك لم هذا البكاء؟ قالت أبا مثلك الآن يصنع هذا الصنيع بحميد، وأنا غدا من يمسح على رأسي. فقال أبياته التي خلدت وعرف منها مقام سكينة أنها تعمر وتبكي كثيرا ولها مقام هو بعد الحوراء زينب. ماذا قال؟ سيطول بعدي يا سكينة فاعلمي منك البكاء إذا الحمام أتاني. لا تحرقي قلبي بدمعك حسرة ما دام مني الروح في جثماني. فإذا قضيت فأنت أولى بالذي تأتينا يا خيرة النسوان. بمسحك علي ذوبت قلبي يا خال، ما عودتني من قبل. أجركم الله. كان موقفا عظيما عند أهل البيت، فانتقل خبر مسلم إلى الخيام، وصارت النياحة مع الملائكة مع رسول الله الذي بشر أخبر بهذا الحدث الجلل. بعد شلون وين يذهب الحسين؟ ما يدخل إلى الكوفة بعد خلاص. أجركم الله. ما الذي حدث؟ جاء مسلم بن عقيل إلى قصر بن زياد، أحاطه بمن كان معه من الجنود، وكانوا 12 أحدا. فلما جبن كل أحد أهله وكل امرأة زوجها، وجبنت الأخت أختها، وكان يلقى بصرار المال من وراء القصر
ويهدد بالقتل للناس من أمامه من فوقه. تراجع كثير من الناس حتى بقي بعض الآلاف وراء مسلم آجركم الله، فأحس مسلم أن أهل الكوفة لا يفون وهم أقرب إلى الغدر. آجركم الله، فذهب يصلي في المسجد، فكل واحد ممن خلفه يجبن من عنده، حتى أنه لما فرغ من الصلاة أدار بوجه الكريم فلم يجد أحدا، صار وحيدا كوحدة الحسين في كربلاء، ولكن لا أحد قد دافع قبله ولا يدافع بعده. صار يمشي في الأزقة لا يدري إلى أي مصير، ليس ناويا على أي شيء، ينظر في الأمر ما يصنع، يعني في حيرة كاملة، إنما يفكر في أمر الحسين وحاشاه أن يفكر في مصيره. جلس عند باب، وإذا هو بباب امرأة شريفة كريمة يقال لها طوعا. رأت منه ذلك الجلوس، قالت يا هذا ما يجلسك على باب بيتي، لا أجيزه لك. قال يا أمة الله هل لي من شربة ماء؟ جاءت له فشرب. نظرت مرة ثانية فلم يرحل. قالت أما شربت الماء؟ قال بلى. قالت لا أجيز لك الجلوس على باب داري، أليس من أهل لك في هذا المصر؟ يقلها وعانا مستديرة يا حرمة، أنا لا أهل عندي ولا عشيرة، غريب وعمامي بغير ديرة، والله وعمامي بغير ديرة. هل لك أن تضيفيني هذه الليلة وأجرك على رسول الله؟ واثق يقول على رسول الله. قالت ومن أنت؟ قال أنا مسلم بن عقيل. قالت أنت سفير الحسين، تركوك وحيدا على الرحب والسعة، نفردت له دار آجركم الله، فما رأت منه إلا قائما راكعا ساجدا ذاكرا يعاف الآكل. في تلك الليلة لم ينام. قالت له يا مسلم لم أرك قد هجعت هذه الليلة. قال للتو أخذني النوم، فرأيت عمي أمير المؤمنين يقول يا مسلم يا ابن أخي يا ولدي عما قريب أنت قادم إلينا؟ نعم إني أظن أني لا أبقى إلى الصباح. قالت إنك تنعى نفسك، لها ولد شؤوم رآها تتردد على هذا الدار ويعلم أن ابن زياد وضع جائزة. قال ما عندك؟ قالت له أله عن هذا وانصرف. لكنه شك في الأمر وذهب لابن زياد يريد الجائزة، وإذا بالقوم جاءوا مع محمد بن الأشعث كان أميرا على ذلك العسكر. جاءوا له إلى الباب، فلما أحس مسلم بن عقيل بقرب الرجال أخذ لامة حرب. إلى أين؟ قال أخرج لهم إلى الخارج، خاف أن يهتكوا ستر هذا البيت. انظروا أهل البيت حتى في الحروب لا يحبون أن يخرب بيت مسلم وأن يدافعوا عن المسلمين وحرمهم. قال آليت أن لا أقتل إلا حرا، وإن رأيت الموت شيئا نكرا أخاف أن أغش أو غرا.
آجركم الله. قلع الباب، جعله درعا، دفع القوم إلى الخارج وأخرجهم من الدار، وصار يقاتلهم في الخارج، فما استطاعوا أن يحتوشوه. كلما اقترب منه نفر أو أكثر فرقهم بسيفه، فاحتاروا بأمره. وكان من قوته عليه السلام أنه إذا أخذ واحدا من تلابيب لباسه قذفه خارج البيوت. كانت تلك البيوت من الطين هكذا، فرأوا أن هذه القوة قوة بني هاشم، فقتل منهم مقتلة عظيمة. فجاء برسالة ابن الأشعث إلى ابن زياد أن أمدني بالرجال والسلاح. قال له: أرسلتك إلى رجل واحد وقتل منكم هذه المقتلة، فكيف لو أرسلتك إلى من هو أعظم منه، يقصد الحسين أو يقصد العباس، لا ندري، ولكن كلهم سيوف بني هاشم. فأرسل ابن الأشعث قال: أتظن أنك أرسلتني إلى بقال من بقاقيل الكوفة أو جرمقاني من جرامقة الحيرة؟ إنما أرسلتني إلى سيف من سيوف رسول الله، وأسد من آساد أمير المؤمنين. هذا مسلم بن عقيل. تعال شوف بطولات عمي أمير المؤمنين، هؤلاء ينتمون إلى هذا، فما قدروا عليه. آجركم الله. فاجتمعوا من كل جانب، فرقة بالحجارة، وفرقة من فوق البيوت بقصب النار، وفرقة بالسهام، وفرقة بالسيوف. مع ذلك ما احتوشوا وهو ينزف دمه. آجركم الله. قالوا: نصنع له حفيرة، فإذا كر علينا تفرقنا عنه حتى يقع. صنعوها وراء ظهورهم خلفهم، وصاروا هم أمامها. فلما أن تقدم كأرا يكر بالسيف والشجاعة الحيدرية عليهم، انفرجوا من بين يديه. آجركم الله. فوقع مسلم بسيفه في تلك الحفيرة. آجركم الله. فصاروا يعلونه بالسيوف حتى ضربه بكر بن غانم. آجركم الله. حتى ضربه بكر بن حمران على شفته فبكى. فقال ابن الأشعث أو قال ابن حمران نفسه: إن من يرسل في مثل ما أرسلت إليه لا يبكي كما تبكي الآن. قال: إنما لا أبكي لنفسي، وإنما أبكي لأهل المقبلين، أبكي على الحسين وآل الحسين، لأنهم سيأتون إلى أهل الغدر. جاي يفكر في زينب، يفكر في أهل البيت، يفكر في أمر الحسين. شلون يصير موقف هذا عظيم على الله. أخذوه إلى القصر، دخل ولم يسلم على ذلك اللعين. ابن زياد قال: ائتوني بالماء. جاءوا له بالماء، أراد أن يشرب فسقط بعض الدم. نظفوا له الماء مرة ثانية وثالثة فسقطت بعض ثناياه. قال: لو كان من الرزق المقسوم لشربنا. آجركم الله. فواسى الحسين بالعطش أيضا. فقال ابن زياد لابن حمران: اصعد به إلى الأعلى واضرب عنقه. آجركم الله. صعدوا به إلى قصر الأمارة. فقال لابن حمران: دعني أصلي ركعتين. قال: صل إن نفعتك الصلاة. فلما فرغ من الركعتين توجه جهة المدينة وقال: السلام عليك يا أبا عبد الله. هذا هو السلام الذي رد عليه الحسين في منطقة زرود
فيما هو يبكي على الحسين ويسلم على الحسين والناس خارج القصر آجركم الله ينظرون ما الأمر، وإذا بجثة مسلم تلقى من أعلى القصر. ألا من مناد وسيدا ومصيبة الطاعة نادي من السطوح وشال كسيرا. حسين يا حسين من عمك الموثوق طايح في الحفيرة. حسين يا حسين قلها يا طاعة اليوم ما تحصل سلامة. أوصي كان بهالبلد طبة ويتامة، قول اليوم ترى مسلم يبلغكم سلامة. واجرك على الله والنبي سيد الكونين. حسين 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 يا حسين تجيكم مخدرة حيدر يطاع على كور. جني شايدة بالكوفة بيتام هالدور. شو تقول بالكوفة؟ تدري ماذا تقول؟ تتوجه إلى بيت أمير المؤمنين تقول يا يابا يا يابا يا يابا يا حيدر ما تجينا بعد. شو تقول يا يابا نعتذر لله وليك من هاي. يا يابا تراني سترت وجيب يمناي وتركت جسمه خي على الذرى وراسه ويا مشهور فوق الرمح يبرال الضعينة. مشهور على الرمح يبرال الضعينة. حمى الضائعات بعدك ضعنا في يد النائبات حسرى بوادي. يا الله